يمكن دخول هذه البلدة بدون ذكر شهيدها الأول وشهيدها الأكبر الشهيد أحمد فرحان. ارفعي رأسك يا سترة هادي، شهداء الفخر قد صاروا بنيك. رأس فرحان بك اليوم تجلى، ودماء رأسه قد صلت عليك. سجلي في تضحيات النصر أن النصر من أحمد مكتوب إليك. واقبلي أحمد فرحان يضحي، ناثراً عقله ما بين يديك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين، والنعم الدائم المؤبد على أعدائه إلى قيام يوم الدين. لأنهم الفجر، اختاروا الفجر لاغتيالهم من بعد اعتذاره وتأمين ابنه للاعتصام، تم اغتيالهم فجرا. فنقول لهم: كل البدايات في ذكراهم تقف، كل البدايات في ذكراهم تقف، ذكرى وجرح ودمع فوق ما أصف. في هدأة الليل جرح ماسم فتق، الأرض مرقدهم حيث السما لحف. باتوا على أمل بالنصر موعدهم، وما استفاقوا سوى بالنار إذ قذفوا. قد طال معتذرا والغدر شيمته، في فجر ثورتنا بالقتل يعترف. هذه الطغاة وما شدت توابعهم، والابن يشكوه إذ ليس يختلف. أعطى أمانا بذاك اليوم عاد لنا بالزيف والعار، دعوى كلها ترف. حتى متى البحرين في حكم مرتزق؟ حتى متى البحرين في حكم مرتزق؟ حتى متى تبقى في حكمنا الجيف؟ عودوا لموطنكم، دمرتم الوطن، عودوا فإن غدا لن يرفع الأسف. إن تسألونا عن الفجر الدمي فلا، إن تسألونا عن الفجر الدمي فلا، ذكراه في وجع قد عاد يكتطف. لا يرجف الدهر إلا عند جرحهم، بجرحهم كان كل الجيش يرتجف. أين الدماء وما جفت جرائمهم؟ من أمسنا لغد هم مثلهم نزفوا. هم لؤلؤات دم ما ذاب منبعه، والشعب قال لهم أنى لكم صدفوا. روح الجهاد نمت في عمق روحهم، حين اشتروا وطنا له بالدماء وفوا. الغدر غيبهم عنا وما غابوا، الغدر غيبهم عنا وما غابوا. أربعة أسد والله ما رجفوا، هم دينهم وطن إن كان قبلتهم. قالوا نموت هنا هيهات يختطف. لما أبو تاكي لنا قد باع مهجته. حاموا بقوته من أين ما عرفوا، أو قال مؤمننا نفسي فدا وطني. من باع موطننا في الحال ينكشف، من باع موطننا في الحال ينكشف. جاء القضيب بجسم كله تعب، عز الشهادة الدوار يلتقف. الحاج عيسى إذا بالرأس منفجر، حتى يقص لنا الرأس والشرف. يا عظم موقفهم في فجرنا، ولك فخرا نرددها يا عظم ما وقفوا. ذاك الخميس إذا باعوا لنا عمرا، صاروا هم الأحياء في روحنا عكفوا. تدون في ذكراهم، تدون في ذكرى أرواحهم، ماذا لو بيننا كانوا؟ ما يا ترى هتفوا. وقصيدة أخرى على لسان الشعب، كل الشعب، على لسان كل ثائر أبي مجاهد. وقف أمام الدبابات وأمام قمع الظالمين بلا خوف ولا أي وجه. نقول فيها:
ما بصالح هالنظام ايش ما يصير، ما بصالح هالنظام ايش ما يصير. وانا ازيد واحد عليكم حقد، انا وياكم اصير اكبر خطير، يا انا ويا هالنظام بهالبلد. ما بصالح هالنظام ايش ما يصير، وانا ازيد واحد عليكم حقد، انا وياكم اصير اكبر خطير، يا انا ويا هالنظام بهالبلد. ما يهمني الحال، واكبر امير انا اصلا، ما يهمني اي احد، انا بس مطلبي تطوير المصير. والشعار الابدي مو انا اللي من يجي يجيب الشغل يحمل العالم من الشارع شرد، مو انا اللي صارخ بوقت الرخاء وما تشم ريحه وجوده في الشدد، مو انا اللي تقدم صفوف الشباب ومن يصير الصدق ما تلقى احد، مو انا اللي قلت للناس اطلعوا حزت الطلعه بحط مرتعد، مو انا اللي قام يحشر بالصمود في المسيره تشوفه في الركضه صمد، بس انا اللي نزلوا ليه الجيوش ما ركع عليهم وبس خلص سجد، وقفوا دبابه جيشين ورصاص، بس انا اللي قبال دبابه قعد، وانا انا واعدت الملايين انتصر، وانت تعرفني اذا اوعد وعد.